نتشكر روج آفا على افتتاح هذا المشروع الممتاز لأهالي الشدادي وبأسعار مخفضة ومساعدة المواطنين. يعني الأسعار مخفضة عن السوق، ونتشكرهم ونرجو التوفيق بهذا المشروع وإن شاء الله في التقدم. طبعا بداية احنا نشكر شركة نوروز على هالخطوة المجملة التي قامت بها بناحية الشدادي بفتح سوبر ماركت موسع وشامل لجميع المواد الخاصة، من مواد اسمانة، من مواد بشكل عام خاصة للمجتمع يعني. وهاي خطوة جديرة كونه أصبح في ناحية الشدادي احتكار من بعض الأشخاص التجار أصحاب رؤوس الأموال اللي احتكروا المواد وقاموا بإخفائها أثناء ارتفاع منسوب الدولار وهبوط الليرة السورية. فهالشيء هذا أدى إلى احتكار بالمواد ونقص على الأهالي بغلاء الأسعار. لكن فتح الشركة للسوبر ماركت راح يكون إنجاز عظيم، وهو بداية إنجاز عظيم، لأنه راح تكون الأسعار أسعار جملة وحسب التكلفة، وكل حسب ما تشوفون، كل شيء موجود، مواد خاصة بالمجتمع. اليوم صار عندنا احتكار بالأسعار بالأسواق، استغلال لما يسمعوا إن الدولار غلي يغبوا السكر، أو لما يرخص يغبوا السكر، ولما يغلى يجيبوا السكر من المستودعات. فهذا راح يكون دائما كيلو السكر إذا حقه 1000 ليرة بالسوق راح ينباع ب700 ليرة هنا. مثلا رز الكبسة إذا ينباع الكيلو ب2500 راح ينباع هون ب1500. وإن شاء الله افتتاحية مباركة، ونسأل الله التوفيق لنا ولكم.